السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة يوميات الفراشة. ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة. خوتي خياتي، ما تنساوش ديروا لي جيم على الفيديو، خلوا لي تعليقات باش نقدر نتواصل معكم، وديروا اشتراك للقناة طبعا، وما تنساوش تدقوا على زر الجرس ضروري باه يوصلكم كل جديد من قناة يوميات الفراشة. اذا كما راكم تشوفوا عندي لهنايا بذور الذرو، شجره الذرو. راح نصنع معكم زيت الذرو لاول مره على اليوتيوب، لاني عييت نحوس على كيفيه استخراج زيت الذرو. لقيت العديد من الفيديوهات ناقصه وبدون يعني نتيجه، مانيش عارفه، يمكن لاسباب انه سر المهنه ما يتخرج. اذا انا راح نوري، لانه كان بزاف ناس يجنيو هذه البذور ما يعرفوش كيفاه يستغلوها وكيفاه يصنعوا زيت الذرو. كاين اللي ما يقدرش يشريها، وكاين. اذا نبداو على بركه الله. نحتاج الى البذور. بعد ما نحيوهم من الشجره طبعا ننقوهم ونغسلوهم ونحيو هذوك البذور اللي تطلع فوق الماء ما تصلحش. نقوا يعني نحيو هذا التخش من هذا البذور، يعني ماشي كامل، يبقاو فيها يعني كميه صغيره، ماشي كامل نحوهم. وبعد ذلك يعني نغسلوهم كما قلت لكم. كاين البذور الغير الناضجه تطلع فوق سطح المياه، يعني نحيوهم ما عندهم حتى فايده. وحنا نسحقوا هذا البذور السوداء، ومعليش تكون يعني كميه مخلطه، يعني محال تتحصلوا على كميه سوداء كامل. اذا رايحه نجيب كسكاس، راح نفور كميه. انا لهنايا عندي يعني غسلتهم. نبدا نفور بكميه كما هكذا، نديرها في كسكاس ونغطي عليها هكايا ونخليها حتى وين يعني يطيبوا كامل. دوك كي نوصل للنتيجه اللي حبتها نجي نوري لكم. اهي ليكم الذرو، يعني بذور الذرو كي راهي تفورت البنات، تفورت بزاف. شوفوا الماء تاعها كيفاه رجع اسود من التحت، يعني هذا كاع مارجين راهو يخرج. الحبه تاعها طابت، شوفوا كيفاه تبرق، الله يبارك بالزيت. تكحل، ما خلات لي حتى حاجه في يدي. المهم انا رايحه نكمل نفور كامل. هذه دوكا حنحيها، هي باينه. شوف كي تفورت هكا تمسوا الحبه طابت، خلاص هذه راح نحيها. نكمل نفور كامل الكميه المتبقيه ونرجع لكم. اهي ليكم بعد ما فورت بذور الذرو. عليكم درتهم في هذا الكيس. شوفوا واش راح يخرج منه. دوك راح نغلقها ونوري لكم كيفاه ندير لها باه نخرجوا كامل هذا المارجين. هذا يسموه مارجين، هذا اللون الاسود اللي يشبه الحبر، لازم يخرج كامل من حبات الذرو باه نخرجوا زيت صافيه. بعد ذلك المرحله الثالثه، زيرت عليها في الكيس وحطيت عليها جيريكا معمره كما راكم تشوفوا، وراح بدا يتعصر ويخرج هذاك يعني هذاك اللون الاسود مرجان يسموه. هي نفس الطريقه اللي درت بها زيت الزيتون، يعني بهذه الطريقه لازم نخرجوا كامل هذاك اللون الاسود، الماء اللي يخرج من البذور. هكا يبقى هكايا حوالي 48 ساعه هكاك حتى يخرج كامل. بعد ذلك نروحوا للمرحله الرابعه. الذرو تاعي راهو جاهز باه نديرو في الشمس. بعد ما عصرته يعني خليته تقريبا 48 ساعه يعني تحت حاجه ثقيله كما وريت لكم في الاول. دوك درتو لهنا في هاد السنيوه ولا كشف القا اللي عندكم كما هكذا، نفس الطريقه تاع الزيت تاع الزيتون، اللي زيت الزيتون اللي نخدموها. نحطوها هكايا في الشمس تكون قاويه، يعني ما يكونش ريح ولا شتا. وكل مره نخلطوها، يعني نديروا لها هكايا حتى وين تنشف كامل، نحسوها باللي كامل هذاك الماء نشف. الذرو تاعي راهو جد، خليته 48 ساعه هو في الشمس. بما انه رانا في يوم الشتا شميسه شويه قليله عليها، خليته 48 ساعه. بصح لو كانت شميسه يعني تحرق يعني قويه بزاف، كان نهار فقط يكفي. شوفوا كيفاش رجعت يابسه كي العقاش هكذا. دوكا راح نروحوا تقريبا المرحله قبل الاخيره، رايح نرجعها تفور. يا ربي
فوره واحده برك، حوالي 2 دقائق فقط، يعني حق ما يخرج عليها البخار وتسخن فقط نحيها. البنات بعد ما تفور، شوفوا هذه الفوره ثانيه نفرغها لهنايا وراهو سخون. اذا لهنايا يبقى لكم الاختيار. انا دوكا انا عندي لهنا كميه غير صغيره، عندي 2 كاسات صغار، هذا مكان يعني راح ندير كتطبيق لكم باه تتعلموا فقط اللي يحوس يعني يسترزق بهذه زيت الزرو ولا يخدمها ليه. اسكت شويه. فهمتوا؟ اللي عنده بدون نعطيكم ملاحظه، اللي عنده كميه كبيره يديروا في باسينه كبيره، واللي اللي عنده كميه صغيره كما انا ليه الاختيار كيفاه يحب يخدمه. هو نفس الطريقه تاع زيت الزيتون اللي خدمته الفيديو الاول اللي فيه زيت زيتون، لكن هذا كيطيب وهذه تفور، يعني كل واحد وطريقه تاعو. بصح لهنايا تقريبا نفس الاختيار. انا عندي كميه صغيره هايليك، عندي لهنايا حجره رايح ندقو، يعني غير هكذايا حتى يتعجن ويولي عجينه. بصح واذا كانت كميه مليحه نقولوا نص شكاره ولا، لازم بسينه كبيره، واحد يدخل عليها بليبوت ولا كما تبغوا اي طريقه، المهم تهرسوها ولا فرحات على الحجر، المهم تولي عجينه كما نخدموا الزيتون الحره. انا هذه برك كميه صغيره راح نديرها غير بالحجر هكايا، ندقها غير بالعقل حتى وين تولي لي عجينه. شوف كيف تكحل. ايليك بعد ما وسيتها عجنتها مليح، يعني هذيك الحبيبات هذو كامل تعبزوا. دوك لكم الاختيار، يا حبيتوا شكاره، يا حبيتوا اذا كانت كميه كبيره استعملوا شكاره تاع الفارينه. انا عندي ما عنديش كميه كبيره، نستعمل هذا البوال هذايا او ينباع عند اللي يبيع ادوات الخياطه ديال الكشاش. نفرغ هذا الخليط هنايا، وهذا لازم دوكا باه نعصروها لازم قوه تاع راجل، انا ما عنديش قوه تاع راجل. يعني نعصر بكميه صغيره على مرحلتين، نعصر شويه يعني حق ما نعطي لكم كما الفكره فقط. نديروا لها هكذايا، نجيبوا حطبه، قلت لكم كل واحد والطريقه تاع العصر تاعو، يعني نحاول ندخل هذه هنا. هي كاينه اله خرجت اله، ولا كاين اللي يقدر يصنع اله هي سبيسيال تاع زيت ذرو كي شغل تضغط. احنا نستعمل له الا كميه صغيره وهكذايا نبقاو نزيرو. اكيد بمساعده شخص كما راكم تشوفوا. نبقاو هكا ندوروا، انا راني وحدي ومع الطفله يعني هكذا تبقاو تعصروا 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 وهي الدور. يعني قلت لكم لازم قوه تاع راجل، كي تكون كميه صغيره تبقاو غير دوروا، هي راهي تكتر كيما راكم تشوفوا. هاي ليك من بعديكا نخليوها تتصفى وحدها، يعني الشوائب يهبطوا كامل للقاع، والزيت راح تطلع كامل صافيه للفوق كيما هكذا. نكملوا كيما تشوفوا راهي بدات تقطر، ولازم تبقاو تدوروا. يعني انا راني مديرونجيا شويه التليفون راكم تشوفوا والطفله ما تقدرش، يعني قلت لكم لازم قوه تاع راجل. المهم عطيت لكم الفكره كيفاه. بعد عنا وجهد اني كملت الزيت تاعي، يعني الكميه اللي تحصلت عليها كما راكم تشوفوا اهي لي كاي قدامكم. هذه الكميه تاع الزيت، وكاين هذا الكميه قسمتهم على 2. ما تستغربوش هي نفس الزيت، لكن دوك نفهمكم. كما قلت لكم انه الذرو خاوتي خياتي هو اصلا تكون كميه كبيره تاع بذور الذرو باه تتحصلوا على كميه صغيره تاع الزيت، لانه مامي نسكت، لانه حبوبات الذرو ما فيهمش زيت لداخل. يا ربي واذا كانت قطره تاع زيت او نص قطره فقط عليها راح نتحصلوا على هذه الكميه. ديجا انا الحمد لله راهي مدت لي زيت الذرو. اذا
شوفوا هي سوداء، لكن كي نفرغوها هاي ليكم راح نفرغ غير كميه صغيره باه ما نخسرهاش. هاي ليكم يعني سبحان الله كي تتجمع كامل تولي سوداء، وكي تفرغوها تبان لكم اصفر او خضراء. هذه الزيت اللي ماشي مغشوشه، هذه هي، والريحه تاعها قويه قويه يعني ازرو يعني كي شغلكم داخل الغابه. اذا راح نقول لكم نوريكم يعني الزيت المغشوشه والزيت يعني كيفاه تتحصلوا على الزيت ذرو تعرفوا بلي حقيقيه. هذه نسكت الزاوش ونرجع. سمحوا لي مزعج. زيت الذروبه تعرفوا باللي حره، ديروها في الثلاجه، كي ديروها في الثلاجه تتجمد هكا تولي كشغل فازلين. هذا هو اللون تاعها كي ديروها في الثلاجه، يعني تولي بهذا اللون الاخضر كشغل فازلين. هاي لك، وهي هذه راهي عادي في الغرفه، عادي يعني في المطبخ بحراره المطبخ. دوك ندير لكم يعني شوفوا هذه اسكو تولي كيما هذه ولا لا. عندي لهنايا الماء يغلي، نخليها لهنايا هكذا، بعد الوقت نشوفها كي تذوب كيفاه تولي. هاي ليكم بعد ما ذابت شويه، هاي ليك هي سوداء مازال ما ذابتش كامل، كي تتجمع كامل راح يولي اللون تاعها اسود. نظن بلي راهي واضحه. هي ما هاوليك ها هي نفس الزيت. ان شاء الله خواتي خياتي ان شاء الله تكونوا ديتوا عليا كيفاه تستخرجوا زيت ذرو، لانه ما كاش راح اللي يوريها لكم. يعني حتى انا تعبت بزاف باه لقيت الطريقه الصحيحه باه نستخرج منها، يعني كثر خير اللي وراه لي. اذا زيت ذرو خواتي خياتي راهي بزاف مليحه، يعني فوائد تاعها عظيمه خاصه للسعله ولا حساسيه تاع الصدر ولا للحروق، خاصه للحروق الجديده والقديمه، وترطب البشره وتنحي الكلف او الدسه، يديروها حتى للشعر، يعني تستعمل داخليا وخارجيا، المنافع تاعها لا تعد ولا تحصى. يعني الزيت ذرو وهي تنباع غاليه، يمكن يعني تلقاو هذه القاروره بالك ب 120 ولا 140 الف، لانه صعيبه بزاف خوتي خياتي. يعني باه الواحد يتحصل على هذه الكميه، يعني حسنوا العون اللي يبيعها غير الفقير باه يسترزق منها. وان شاء الله اللي يحب يخدم ويسترزق يتبع الطريقه تاعي ويتحصل. واللي ما فهمتوش خلوا لي تعليقات خوتي خياتي، رايح نجاوبكم ونفهمكم اكثر، ونحتاج منكم الا دعوه خير عن غيب، هذا ما كان، وان شاء الله تنجحوا فيها. اذا بارطاجيو الفيديو. اذا انتيا ولا نتايا ما تحتاجش هذا، ما تقدرش تخدم زيت ذرو وما حبيتش تخدمها، كاين بالك لهم يحوسوا كيفاه يخدموها، لانه عندهم جنان وعندهم في الغابه كيفاه ينحيو، بصح ما لقاوش الطريقه. يعني بارطاجيو الفيديو وراح تديو الاجر كي واحد يتعلمها، تديو هذاك الاجر عن بعد معليش. المهم ما تنساوش ديروا لي جمع للفيديو، خليوا لي التعليقات تاعكم، وبارطاجيو الفيديو، وشاركوا في القناه، وضغطوا على زر الجرس باه يلحقكم كل جديد من قناه يوميات الفراشة. مع السلامه.